خوتي خواتاتي، واحد النهار فقتي كايها الشخص، كايها انسان كاين في هذه البقعة الارضية وكاين في هذا الموقع الاستراتيجي اللي كاين فيه حاليا، خصوصا في المغرب. فقتي ما عليك ما بك، كأي يوم بعد ما فقتي حسيتي براسك ماشي حتى اللي، حسيتي بالسخانه، حسيتي بالراس، حسيتي بالكرش، حسيتي بالبطن، حسيتي بالصدر ديالك، حسيتي بشي حاجة لا يرثى لها. المهم حسيتي بشي حوايج اللي كتحس بهم اللي ماشي حتى لهي. ربما سولتي مالين الدار قلتي لي هادشي فيه هاد الاعراض، ربما مالين الدار الوالدة عطاتك اقتراح قالت لك سير عند الطبيب. فعلا داكشي اللي درتي هذا هو الاختيار الصائب اللي قدرت ديرو، هو تمشي عند الطبيب. فعلا مشيتي عند الطبيب، قال لك الطبيب غادي ندير لك التحاليل لان هادشي اللي فيك ربما عنده غموض، عنده شي حاجة اللي ماشي حتى لهي، داكشي علاش غندير لك تحاليل. من بعد ما دير لك تحاليل لقى عندك تسمم تسمم تسمم. لذلك كاينين شي احد الاخوة اللي غيسولوني شنو هما الانواع ديال التسمم. كاين تسمم الاسيتامينوفين، وكاين كذلك التسمم الابيرين، وكاين كذلك تسمم احد الكربون. لذلك كاين مجموعة ديال القهاوي الله يهديهم والله يهديهم، كاين لا للتعميم لا للغة التعميم بطبيعة الحال، ولكن راه كاين مجموعة ديال القهاوي اللي كيبيعوا شي اشياء اللي غير اخلاقية، كيبيعوا اللحم ديال الحمير اعزكم الله، وكاينين كذلك كيبيعوا شي بغض النظر واش كيبيعوا داك الشيء ديال الحرام، اللحم ديال الحمار مثلا، الخنزير الى اخره. لذلك الاخوان الله يجازيكم بخير، والله يجازيكم بخير دوك القهاوي، هذا message ليكم وهذا message ليكم القهاوي، الله يجازيكم بخير. ماشي الهدف من هذه الحياة، راه فعلا كاينين شي قهاوي لا للغة التعميم، كاين واحد الفئة اللي كبيرة طبيعة الحال في dans notre société، في المجتمع للاسف الشديد كتنتشر بواحد الشكل اللي كبير. الهدف ديالو في هذه الحياة هو يبيع لك، هو يبيع، هو يربح، هو يعمر الجيب، ماشي بالضرورة انت تحيا انت تموت دبر راسك هم بحالك. المهم هو الهدف ديالو في هذه الحياة كما قلنا، راه الهدف ديالو في هذه الحياة هو يبيع وانت يدبر راسك وعم بحرك موت شغلك هذا. donc الاخوان الله يجازيكم بخير يا هاد القهاوي، الله يهديكم، الله يرحم لكم الوالدين. حنا مجتمع واحد، حنا شعب واحد، انت راه كتقدر تكون خويا ولا اختي ولا الى اخره. لذلك خصك تبيع لي واحد شي حاجة اللي مزيانه. طبيعة الحال تنتشر حاليا في واحد الفيديو في المواقع التواصل الاجتماعي اللي دار واحد الضجة اللي كبيرة اللي كاين حاليا تقريبا في كازا، اللي في واحد المنطقة اللي نسيت الاسم ديالها. كذلك السلطات تمت قامت بالخدمة ديالها، الله يجازيهم بخير، لانهم كيقوموا بواحد الخدمة اللي نقية تبارك الله. لقاو كذلك في واحد القهوة ولا شي pâtisserie ما عرف صراحة الله بالضبط، واحد الحالة وواحد النوعية ديال الاكل مسخه متسخه، واحد الاجواء اللي صراحة الله صعيبة ما كتقدر حتى تشوفها، خلي تمشي توكلها. هذيك بزاف عباد الله، ماشي تاكلوا الناس، ماشي تاكلوا الناس، لا شي تاكلوا الناس كيفاش؟ لا هادشي فين غادي؟ لا فاش ياكلوا الناس، لا جاوبني، فاش ياكلوا الناس غادي الشريف اما تقول لنا مول المحل، مول المحل جاني مسؤول هنا، كيفاش تقول لي واش انا سميتو هنا فرضا فاش تاكلوا العباد الله؟ انت اللي كتبيع. عدلوا عدلوا عيدوا. سي وديع عيط لي وديع. كارثة العظمى. تقدر كيتباع في العشية. داكشي علاش كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن احدكم حتى يحب اخيه ما يحبه لنفسه. لذلك نهاية هذا الفيديو ان شاء الله كنتمنى منكم تبارطاجيو بارطاجيو بارطاجيو maximum partage، وكذلك دير تعليق ودير like باش يوصل لعدد كبير من كذلك يوصل لعدد كبير من القهاوي لعلهم وعسى يعيدوا النظر في التفكير ديالهم.